الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. فرئيس الحفلة المعزز حضرات أصحاب لجنة التحكيم، أساتذة الأعزة وزملاء الأحبة، بمناسبة المسابقة السنوية أريد أن أقدم إليكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: الإسلام دين الوحدة والسلام. أساتذتي وزملائي، لقد من الله علينا بدين الإسلام واجتبانا لاتباع شريعة خير الأنام سيدنا محمد عليه ألف صلاة وسلام. إن هذا الدين فيه شرف للإنسانية جمع، فيه علاقة بين جميع بني آدم، فهو دين الوحدة. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. وقال سيدنا محمد عليه ألف صلاة وسلام: لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي ولا لأسود على أحمر ولا لأحمر على أسود إلا بالتقوى. كلكم من آدم وآدم من تراب، فهذا دين البشرية جمع، لا عصبية فيه ولا أحزاب. يقول سيدنا محمد فيؤذن على سقف الكعبة، وهذا أسامة بن زيد يقود الجيش، وفيهم كبار الصحابة رضي الله عنه. يأمره سيدنا محمد فيؤذن على سقف الكعبة، وهذا أسامة بن زيد يقود الجيش، وفيهم كبار الصحابة رضي الله عنه. قال سبحانه وتعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. فهذا الدين جمع بين الأمم والشعوب المختلفة الأجناس واللغات والألوان. يقول سبحانه وتعالى: ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. أيها الضيوف الكرام، حينما نتفكر كيف جمع ربنا كل بني آدم في سلك واحد، فهو كلام الله المبارك الذي هو أساس ديننا وشريعتنا، كما قال سبحانه وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. إخوتي وأحبائي، يؤكد الرب سبحانه عز وجل دائما في كلامه الشريف على أن الرسالة المحمدية لم تكن لطائفة دون أخرى، ولم تكن لشعب دون آخر، بل هي للناس كافة. قال سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ويقول: وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ويقول: إن هو إلا ذكر للعالمين. وغيرها من الآيات. التوحيد الخالص والاجتناب والابتعاد عن الشرك هو الأساس الوحيد للصلاح هذه الأمة. لا معبود إلا الله، لا عبادة للأصنام والأحجار، لا شرك في العبودية، لا إله إلا الله، لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق، إن الحكم إلا الله. ولما كان أساس ديننا على الوحدة، فهو كلام الله المبارك الذي هو أساس ديننا وشريعتنا. ولما كان أساس ديننا فهو كلام الله المبارك الذي هو أساس ديننا، كانت ميزته الخلق الإنسانية لجميع بني آدم، فلا ظلم ولا عدوان، لا بغي ولا جور، بل في رحمة وشفقة. يقول سيدنا محمد: الخلق عيال الله، فأحب الخلق إلى الله من أحسن إلى عياله. ويقول: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ويقول: من لا يرحم لا يرحم. إخوتي وأحبائي،
الوحدة في الإسلام ليست مجرد شعارات، بل هي حقيقة مترسخة في حياة المسلمين اليومية، فالصلاة على سبيل المثال. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. نحمدك يا رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. صاحب الفضيلة والسعادة، رئيس هذه الحفلة، حضرات أصحاب الحكم، أساتذة الكرام، إخواني في الله، أليس هذا من الحق أن أعداء الإسلام لم يغتنموا أي فرصة إلا رموا إلى ديننا بالظلم والقتل والفساد والإغارة؟ وأليس هذا قول صدق أنهم يلهجون بحديث ليس على وجه الأرض دين يجتمع فيه 73 فرق إلا دين الإسلام؟ وهل تقدرون أن ترددوا قولي هذا أن الوضع الراهن سادت فيه نظرية إرهابية الإسلام في جميع أنحاء العالم كما سادت السحاب على السماء عند نزول الماء؟ أليس كذلك؟ بلى، لكنني أقول لكم بل القرآن يأمركم واصبروا على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا واصفح عنهم وقل سلام فسوف يعلمون، لأن هذا هو ما يدعونا إليه الإسلام. لذلك موضوع خطبتي اليوم: الإسلام دين الوحدة والسلام. أيها الإخوة الأفاضل، الإسلام ليس مجرد مجموعة عبادات وشعائر، بل هو نظام جامع شامل للحياة الإنسانية ويرشدنا في جميع نواحيه، سواء كانت سياسية أو اجتماعية، تعليمية أو اقتصادية، وغير ذلك أيضا من المعاملات الدينية أو الدنيوية. ومن أساس الإسلام، بل في تعبير أصح من روح الإسلام، السلام والعدل والعفو والصفح. ودليل على ذلك قول الله سبحانه وتعالى ترهيبا وترويعا: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. وخير مثال ذلك نجد في السيرة النبوية، كان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو للسلام ويسعى لتحقيقه حتى مع أعدائه. فعندما وقع صلح الحديبية كان النبي صلى الله عليه وسلم حريصا على قواعد السلام رغم المعاناة والتضحيات. وعندما دخل مكة فاتحا قال: من دخل دار أبي سفيان فهو آمن، ومن أغلق بابه فهو آمن، ومن دخل المسجد فهو آمن، لا تثريب عليكم اليوم، اذهبوا فأنتم الطلقاء. وفتح بذلك صفحة جديدة من الوحدة والسلام بين جميع الناس. وأما الوحدة والإخاء أيها الأحبة، فكان أكثر مما حثنا الله ورسوله عليه، سواء كانت وحدة إسلامية واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، أو كانت وحدة إنسانية: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. وكان من الحق أننا أمرنا باجتناب كل فرقة وتشتت اجتنابا كاملا باتا. إخواني في الله، لا يحصى كم من سنوات قد مضت ونحن على وجه الأرض نعيش بهذه وصمة عار: الإسلام هو الإرهاب، الإسلام هو التطرف، الإسلام هو التعسف. لكن أين وإلى متى؟ أليس هذا صدق أن في عهد النبي صلى الله عليه وسلم أسلم الناس أفواجا وجماعات؟ فأي العام كان هذا؟ هذا عام الأمن والسلام، عام بين صلح الحديبية وفتح مكة، عام قويت الروابط الإنسانية والاقتصادية فيه.
عام قويت فيه الروابط الإنسانية والاقتصادية، فهذا يكفيكم دليلا وبرهانا وحجة إن كان في أعينكم نور وفي أذهانكم تكفير أن الإسلام قد انتشر في العالم بالأمان والسلام. وأكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بعد ذلك أسعد الكوثر فليتفضل مشكورا، بعده عبد القادر أن يأتي خلف الميسر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. رئيس الحفلة المبجل وأساتذة الكرام وإخواني الأحبة، أريد في هذه الحفلة المباركة بهذه المناسبة السارة أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع الإسلام دين الوحدة والسلام. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. أيها الحاضرون الأجلة، من المبادئ التي دعا إليها الإسلام والسلام ضرورة بشرية ومصلحة شرعية تطلع إليه البشرية في تلهف وشوق، إذ لا أمن ولا رخاء ولا بناء ولا إعمار إلا به. فالإسلام دين ينشد السلام ويحض عليه، وليس ثم دليل على أولوية السلام بين القيم الإنسانية التي أرساها الإسلام، من أن السلام صفة واسم من أسماء الله. قال تعالى: هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام. وهو السلام على الحقيقة سالم من كل تمثيل ومن نقصان، وسمى لهم دار الجنة سلام. سبحانه الجنة دار السلام، لهم دار السلام عند ربهم. فالجنة سلام ليس فيها نغض ولا حسد ولا مرض ولا قلق ولا خوف. وجعل سبحانه التحية فيها سلاما، فقال: دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وجعل سبحانه السلام تحية المسلمين في الدنيا كلما التقوا أو افترقوا فرادا وجماعات إلى يوم الدين. فقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان. أيها المؤمنون، إن دعوة النبي صلى الله عليه وسلم دعوة سلام وأمن وطمأنينة، فلقد كان يدعو إلى السلام ويهدي الناس إليه ويدلهم عليه. فمن ذلك قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق عليه: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يسلمه. وقوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا، ولا يبيع بعضكم على بيع بعض، وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. التقوى ها هنا، التقوى ها هنا. ويشير إلى صدره 3 مرات: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم، كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. وهذا كله يدل على السلام والسلم والمسالمة والمصالحة بين الناس. أيها الأعزة، إن من مقاصد الإسلام وغاياته العظام السلام، فهو يبث السكينة في نفوس العباد
وينشر الاستقرار في البلاد، ولذلك نهى الإسلام عن كل ما من شأنه إيذاء المسلمين ونشر الفساد وفقدان الأمن في المجتمع، فحرم إيذاء الآخرين والتعدي عليهم سواء باللسان أو اليد، وحرم القتل وأكل أموال الناس بالباطل والاعتداء على الأعراض، وحرم العدوان مطلقا، ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال تعالى: ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. انشروا السلام وكونوا سلاما على من حولكم، وذلك ببذل الندى وكف الأذى وآداء الحقوق والواجبات. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، رئيس الحفلة المؤقر، حضرات الحكم، أساتذة الأجلة، وإخوة الأحبة، أليس من العجب أن نقرر أن الإسلام دين الوحدة والسلام؟ أليس هذا أمر أظهر من الشمس لا يحتاج إلى دليل وبرهان ولا إلى نقاش وجدال؟ تعالوا أؤرف لكم الإسلام الذي هو دين السلام في معنى الكلمة، لا في الهتافات والشعارات فحسب. أيها الإخوان، إذا أراد أحد أن يعلم أن الإسلام دين الوحدة والسلام، فعليه أن ينظر إلى معتقدات الإسلام الأساسية. فالإسلام أساس الجوهري الإيمان بالله ورسوله، لكن من الله؟ هو الله الذي لا إله إلا هو، هو السلام المؤمن المهيمن الذي هو رب العالمين لا رب المسلمين فحسب، الذي قال في كتابه: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، والذي قال وهو يخفف ويرهب: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. ومن الله الذي لم يؤكد على الوحدة المسلمة بل لجميع الأناس: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. هذا هو الله الذي يحرض عباده على الوحدة والتضامن والسلام والرحمة. والوحدة التي يدعو إليها الإسلام ضرورة من ضرورات فطرتهم التي جمعتهم على الإسلام، فطرة الله التي فطر الناس عليها، لا تبديل لخلق الله، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. أيها الإخوان، تعالوا معي أسدد لكم الذوق قليلا على قائدنا الحبيب صلى الله عليه وسلم. فنبي الإسلام نبي الرحمة والإنسانية جمع، لم يبعث للعرب وللمسلمين فحسب بل للعالمين، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أنه قال: المسلمون تتكافأ دماؤهم وهم يدون على من سواهم ويسعى بذمتهم أدناهم. وحقق صلى الله عليه وسلم هذه الوحدة فعلا بالمواقاة بين المهاجرين والأنصار، وقرر ذلك في أول وثيقة لإقامة الدولة الإسلامية بالمدينة المنورة، التي فيها وصف المسلمين بأنهم أمة واحدة من دون الناس. إن رسول الله جاهد مع المشركين الظالمين الذين كانوا يصدون عن سبيل الله، فشوه صورة المستشرقون بأنهم رسول الحرب والضرب، لكنهم لم ينظروا إلى غاية الجهاد الكريمة وهدفه النبيل. نعم، جاهد وقاتل رسولنا، لكن لماذا؟ للقضاء على الآخرين أو للغصف لمواردهم؟ كلا، بل لنشر السلام والرحمة للإنسانية كلها ولإنقاذها من جور الأديان إلى عدل الإسلام. أيها الإخوان، هذا هو إله الإسلام وهذا هو نبي الإسلام. إن الإسلام رسالة الرحمة والسلام والتعايش، الذي يحاول البعض تعريفها أو تشويهها كيدا وحسدا. الذين يقولون الإسلام الدين الإرهاب هم كذابون، هم الذين يسعون في الأرض فسادا، هم الذين قتلوا الأبرياء بملائين، ورغم كل ذلك يدعون بدون حياء: نحن المسلمون. يا أيها الناس جميعا،
لا تجدون سلامة وإنسانية ولا تجدون أسوة للوحدة أفضل من هذا في معنى الكلمة، لا في الهتف، في معنى الكلمة مهما بحثتم وحاولتم إلا في الإسلام، وهو مشتق من السلام، والله يدعو إلى دار السلام. أكتفي بهذه الكلمات. بعد ذلك عبد القادر عبد الرحمن، بعده محمد شاهد أن يأتي غفلا بنصره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد. موضوع خطبتي معكم اليوم: الإسلام دين الوحدة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة، إن الإسلام دين الوحدة والسلام، دين جاء ليجمع القلوب ويوحد الصفوف ويقيم دعائم المحبة والأخوة بين الناس. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. هذه الآية العظيمة تأمرنا بالوحدة والتمسك بدين الله لنكون كالبنيان المرصوص يشد بعضه بعضا. الإسلام يدعو إلى السلام ويظهر ذلك في تحيته اليومية: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وهي دعوة صريحة لنشر السلام والأمان بين الناس. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. هذا تأكيد على أهمية التعايش السلمي مع الجيران والمجتمع بأسره. أيها الإخوة، لا شك فيه أن الإسلام لا يحث على الأخوة بين المسلمين فقط، بل بين جميع البشر. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله يتقاكم. الإسلام ينظر إلى الناس كإخوة إنسانية بغض النظر عن ألوانهم أو أجسامهم أو لغاتهم. وهكذا الرسالة المحمدية للناس كافة، لا لإقليم ولا لجنس ولا لطائفة من الناس، بل كانت عامة لجميع الخلق وسائر العباد. أيها الإخوة الأحبة، في زمن كثرت فيه الفتن والمحن، نحن المسلمين يجب علينا أن نكون دعاة للسلام والوحدة، متمسكين بكتاب الله وسنة نبيه وناشر المحبة والخير بين الناس. يقول النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. أيها المؤمنون، إن دعوة النبي صلى الله عليه وسلم دعوة سلام وأمن وطمأنينة، فلقد كان يدعو إلى السلام ويهدي الناس إليه ويدلهم عليه. فمن قول ذلك صلى الله عليه وسلم: لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا يبيع بعضكم على بيع بعض وكونوا عباد الله إخوانا. المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. وقال صلى الله عليه وسلم: التقوى ها هنا، وأشار إلى صدره 3 مرات. وقال في موضع آخر: بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه. هذا كله يدل على السلام والسلم والمسالمة والمصالحة بين الناس. هذه الأحاديث تدل دلالة واضحة على أن الإنسان لا يكون سعيدا في هذه الدنيا إلا بالسلام. وإن أول كلمات ما نطق بها رسول الله صلى الله عليه وسلم عند دخوله المدينة المنورة هي كلمات تأمر بالسلام وتحث على الحب وتأمر باتخاذ الود. وقال صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا والناس نيام تدخل الجنة بسلام. فلنحرص على إصلاح ذات البين، ولنكن أدوات للسلام في بيوتنا ومجتمعاتنا وعالمنا، ولنقتدي برسول الله صلى الله عليه وسلم الذي كان خير قدوة في نشر السلام وحل الخلافات بالحكمة والموعظة الحسنة. يا أيها الناس، لا تجدون سلامة،
لا تجدون سلامة ولا إنسانية ولا تجدون أسوة للوحدة في معنى الكلمة إلا في الإسلام، وهو مشتق من السلم، وهو مشتق من السلام، والله يدعو إلى دار السلام. والسلام عليكم ورحمة الله. بعد ذلك محمد الشاهي، بعده محمد شهباز يأتي خلف الذي يسمع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة المبجل وحضرات أصحاب الحكم وأساتذة الأجلاء وإخواني في الله، أريد في هذه الحفلة السنوية أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول الموضوع المحدد: الإسلام دين الوحدة والسلام. أيها الإخوان، إن الإسلام دين الوحدة والسلام، دين جاع جميع القلوب ويؤلف الأرواح، دين يحث على الأخوة والمحبة. قبل الإسلام فشت المظالم في العالم كله، وامتلأت الأرض ظلما وفسادا وفقد الأمن من المجتمع، فجاء الإسلام وحرم التعدي على الآخرين وإيذاءهم باللسان أو باليد، وقال باللسان النبوة: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. وحرم القتل، وقال تعالى: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. وحرم أكل الأموال. ومن حقوق الناس في الإسلام أنه مقرر المساواة بين الناس في أكمل صورها، وجعلهم سواسية كأسنان المشط، وليس بينهم أي تفاضل حسب عناصرهم الأولى. وقد صدع نبي الرحمة والهدى مقررا مبدأ المساواة في خطبته بحجة الوداع، فقال: أيها الناس، إن ربكم واحد وإن أباكم واحد، كلكم من آدم وآدم من تراب، لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي ولا لأبيض على أسود ولا لأسود على أبيض إلا بالتقوى. ومن حقوق الإنسان في الإسلام أنه أمر العدل والإحسان والأخوة والمحبة في كل شيء، فقال: ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا، عدلوا وهو أقرب للتقوى، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أيها المستمعون، ولكن أمر الإنسان اليوم أنه يعتبر نفسه أعلى وأفضل من الآخرين، وأعلى وأفضل من الآخرين بناء على المال، بناء على الثروة، بناء على العزمة، بناء على العزة والعزمة، بناء على الأسرة والقبيلة، وهو غافل عن حقيقته وجاهل عن تعاليم الإسلامية، وجاهل عن تعاليم الإسلامية. أيها المستمعون، فلما كانت الأمة الإسلامية متمسكة بدينها، خاضعة لأحكامه، مقتنعة بمبادئه وأهدافه وتعاليمه، مطبقة بشرائعه، كانت منصورة بنصر الله المبين. أيها الإخوان، بالالتزام بالمبادئ الإنسانية يمكن الامتناع عن الحرب والقتال، فقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهى عن القتل النساء والصبيان والشيوخ وإحراق الأشجار في الحرب، ويسعى للصلح في جميع الطرق والوسائل. وأوضح دليل على ذلك هو فتح مكة الذي كان تم بدون قتال، معلنا بعفو رسول الله. إن في التفرق والتشتت ضعفا وفي الوحدة قوة، لذا علينا أن نخلع كل الخلافات والنزاعات في الأفراد والمجتمعات، وأن نعمل على تحقيق الوئام بين الأفراد والمجتمعات الناس. أكتفي بهذه الكلمات وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. بعد ذلك محمد شهباز، بعده محمد عطاء يأتي خلف الذي يسمع. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين صدق الله العظيم صاحب السماحة حضرات الحكم أساتذة المكرم وإخواني في الله إن موضوع حديثنا اليوم هو الإسلام دين الوحدة والسلام. إخواني في الله، الإسلام دين الوحدة والكرامة، دين أخرج الناس من ظلمات الجهل والتفرقة إلى نور الهداية والتآخي، دين علمنا التعاضد لا التناحر، دين عرفنا بالتسامح لا بالتقاتل، دين أعلمنا التنوع لا التضاد، دين أسس قواعد السلام على الحب والتقوى وعلى المساواة والعدالة. قال ربنا عز وجل إنما المؤمنون إخوة، نعم إخوة تجمعهم رابطة الإيمان وتوحدهم كلمة التوحيد. أيها المسلمون، ألم نتأمل كيف كانت دعوة الإسلام بداية للنور؟ ألم نتأمل كيف كانت الرسالة الربانية بادية ذي بدء إلى الوحدة والتضامن؟ ألم نتأمل كيف كان نداء الرسول بداية إلى الأمن والسلام؟ كيف جعل رسولنا الكريم صلى الله عليه وسلم من مجتمع مليء بالصراعات والظلم نموذجا للأخوة والعدل؟ كيف حول الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم التعايش الحربي إلى التعايش السلمي؟ أليس هو الذي آقي بين المهاجرين والأنصار وجعل منهم أمة واحدة؟ أليس هو الذي قدم لنا نموذجا للصبر بما واجه من الأزمات والمشاكل العويصة والقضايا الشاقة في مكة المكرمة ل13 عاما بالتواصل، ولم يظهر قط شيئا ما يكون ضد الأمن والسلام؟ هذا هو الإسلام الذي قال فيه صلى الله عليه وسلم مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. هذا هو الإسلام الذي يأمرنا باتخاذ التسامح والسلام في حالة من القتال والجهاد، ويقول وإن جنحوا للسلم فاجنح لها. لكن رغم ذلك يقوم أعداء الإسلام ويتهمون بأنه دين الإرهاب ودين القتال، ويقولون بأفواههم النجسة أنه ما انتشر إلا بحد السيف، وأنه ليس فيه العدل والسلام. فاسمعوا أيها الخبثاء، نعترف بذلك أن الإسلام حمل السيف، لكن متى؟ نعترف بذلك أن الإسلام يأمرنا بالجهاد، لكن متى؟ فاسمعوا مني بصراحة أنه ظل المسلمون 13 عاما في مكة وسيات العذاب تصب عليهم، وضربوا وشجوا وعذبوا واضطهدوا حتى أتوا إلى رسول الله قائلين يا رسول الله إذن لنا أن نحمل السلاح لندافع عن أنفسنا. قال فيقول لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة حتى أذن الله لكم. بعد الهجرة أن يعملوا السلاح لندافع عن أنفسهم. قال تعالى أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. لكن كانت هذه هي دعوة الإسلام التي جمعت بين الأبيض والأسود وبين القوي والضعيف. لكن ما حالنا اليوم؟ نحن اليوم بحاجة إلى أن نعيد النظر في واقعنا. اليوم تفرقت الأمة واشتدت عليها الفتن وهدمت القيم الإسلامية في كثير من المجتمعات. أين نحن من كتاب الله؟ أين نحن من قوله تعالى واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا؟ أين نحن من قول الله إنما المؤمنون إخوة؟ لقد جاء الإسلام ليجمع لا ليفرق، ليبني لا ليهدم، ليصلح لا ليفسد.
فأختتم كلامي بهذه الكلمات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم. بعد ذلك حماد عطاء بعده أبو حمزة. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي بعث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رئيس الحفل الكريم، أعضاء التحكيم، أساتذة الأجلاء وإخواني الأفاضل، يسرني أن أتحدث اليوم عن موضوع فاضل وعظيم يعبر عن جوهر ديننا الحنيف، ألا وهو الإسلام دين الوحدة والسلام. أيها الإخوان، إن الإسلام هذا الدين العظيم قد جاء ليعلم البشرية كيفية العيش في سلام ووحدة. لقد أكد القرآن الكريم والسنة النبوية على أهمية الوحدة والسلام في مختلف جوانب الحياة. دعونا نتأمل قوله تعالى أولاً: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. في هذه الآية يبين الله سبحانه وتعالى أن الأمة الإسلامية أمة واحدة، مما يعزز مفهوم الوحدة والتكاتف بين المسلمين. السلام هو جوهر الإسلام، والدليل على ذلك ما روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. هذا الحديث يؤكد على أن السلام الحقيقي يبدأ من الفرد نفسه، فالمسلم الحق هو من يأمن الناس على أنفسهم وأموالهم بسبب سلوكه الطيب. الإسلام يعلمنا التسامح والمغفرة، وهما ركيزتان أساسيتان لتحقيق السلام. قال تعالى: خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين. فالعفو والصفح يعمقان معاني السلام في النفوس ويزيلان الشحناء والبغضاء. الإسلام يحث على التعايش السلمي بين الشعوب والأمم بغض النظر عن الدين أو العرق، فقد كان الرسول صلى الله عليه وسلم خير مثال في التعامل مع غير المسلمين بالعدل والإحسان، مما يعزز علاقات الطيبة بين الأديان والثقافات المختلفة. الإسلام يدعو إلى التأمل في خلق الله واستشعار معاني السلام في هذا الكون العظيم، فكل شيء في الكون يسير وفق نظام دقيق وسلام مطلق، من شروق الشمس إلى غروبها، ومن دوران الكواكب إلى تعاقب الليل والنهار. أيها الإخوان، فلقد كان للإسلام دور بارز في تعزيز الوحدة والسلام، ليس فقط بين المسلمين بل وبين شعوب الأرض جميعا. فالرسول صلى الله عليه وسلم كان يحترم العهود ويعامل الآخرين بالعدل والمساواة، وكانت سيرته خير دليل على ذلك. ففي معاهدة الحديبية على سبيل المثال أظهر النبي الكريم كيف يمكن للسلام أن يكون أقوى من الحرب، وكيف يمكن للتسامح أن يفتح أبوابا للدعوة والهداية لا يمكن للصراع أن يفتحها. فيا أيها الإخوة الأفاضل، علينا أن نتأمل الكون من حولنا، كيف خلق الله سبحانه وتعالى في كل شيء في أمان وسلام. النجوم والكواكب والأرض والسماء جميعا تسير بنظام دقيق لا يختل، تعكس روعة الخالق وحكمته، وتدعونا جميعا إلى السلام والتوحيد تحت راية الإنسانية والأخوة. لنجعل إذن من الوحدة والسلام شعارا لنا في كل أمورنا، ولنسعى جاهدين لأن نكون خير أمة أخرجت للناس، نحمل رسالة السلام والمحبة والتسامح إلى كل بقاع الأرض. والآن أدعوكم جميعا لأن نعمل معا لتحقيق هذه الأهداف السامية لنكون خير أمة أخرجت للناس، نحمل رسالة السلام والمحبة بين الأمم والشعوب. وفي الختام نسأل الله تعالى أن يجعلنا من دعاة السلام والمحبة والأخوة والوئام، وأن يوحد صفوفنا ويجمع كلمتنا على الحق، إنه نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. فالسلام عليكم ورحمة الله. بعد ذلك أمير حمزة، بعده عامر حسن يأتي خلفا بنصره. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. حضرة الرئيس المحترم، أصحاب التبجيل والتكريم للجنة التحكيم،
والحضور الأعزاء، إنني أقف اليوم بين أيديكم لأتحدث عن الوحدة والسلام في الإسلام. سادتي، إن هذا الموضوع لا بد لفهمه على الوجه الأكمل أن نعيد عقارب الساعة إلى الوراء. تعالوا معي إلى القرن السادس المسيحي، إلى حين كان العالم فيه صرحا من الظلم يشيد على أجساد المستضعفين، إلى حين كان العالم فيه صورة من التخالف والتضاد والتنوع. وقد صور القرآن الكريم هذا العهد تصويرا دقيقا للغاية، حيث قال: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. وحينما نحن نصرح الطرف إلى الهند فنرى أن الهند أيضا كانت متفرقة إلى 4 طبقات، منهم براهمة ومنهم شتري ومنهم فيش ومنهم شوتا. وحينما نحن ننظر إلى إيران فنرى أن الأكاسرة كانوا يدعون أنه يجري في عروقهم دم إلهي، وكان الفرس ينظرون إليهم كآلهة وفوق البشر والانتقاد والقانون. والعرب أيضا ما سلمت من هذه القبلية والعصبية، بل كانت العصبية فيها أجمها وأشد. وبالجملة كانت البشرية تنهار وتبكي دموعا تحت وطأة الظلم والاستبداد والتخالف والتناحر والتضاد. أيها السادة الأفاضل، في هذا الوضع المقلق الموجع أرسل الله رسوله المصطفى صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين، حيث قال: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. أيها السادة الأفاضل، وبعد ذلك قام نبينا المحترم صلى الله عليه وسلم برسالة، الرسالة التي تهدف إلى إخراج الناس من ظلم الأديان إلى عدل الإسلام، كما قال ربيعي بن عامر أمام رستم: الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده، ومن ضيق الدنيا إلى عدل الإسلام، ومن ضيق الدنيا إلى سعتها، ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام. إن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قد أمرنا بالمساواة ووحدة الإنسانية، وقضى على العصبية والقومية بقوله: يا أيها الناس إن ربكم واحد وإن أباكم واحد، ألا لا فضل لعربي على عجمي، ولا لعجمي على عربي، ولا لأحمر على أسود، ولا لأسود على أحمر، إلا بالتقوى. إن نبينا صلى الله عليه وسلم قد أنشأ جو السلم والسلام والمسالمة والمهادنة، فقال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة، حتى أصبحت الهيئة كما قال الإمام الندوي رحمه الله طاقة زهر لا شوك فيها، أصبح الناس أسرة واحدة أبوهم آدم وآدم من تراب. لكن ما حال البشرية اليوم؟ إن الذي نشهده اليوم في عالمنا الإسلامي والعالم الغربي من تقاتل وتحارب وتباغض وتناحر، كل ذلك دليل على أن الناس عادوا جاهليين مرة أخرى. عادت الجاهلية، عادت القبلية، عادت العصبية، عادت التناحر، عادت التخالف. أيها السادة الأفاضل، أصبح المسلمون فرقا شتى، أصبح المسلمون أعداء فيما بينهم، أصبح المسلمون خصوما فيما بينهم، والأعداء يتربصون بهم ويقتلونهم ويذبحونهم ويتسلطون عليهم. أصبح المسلمون الذين أنشأوا في زمن ما جو السلم والمسالمة وقدموا نموذجا للوحدة والمساواة، أصبحوا جماعات، مع أن القرآن لم يذكر أن هنالك سنية وشيعة وبرلوية ودوبندية وسلفية. أيها السادة الأفاضل، هناك أسئلة التي تطرح إلينا من قبل أعداء الإسلام، وإنهم يقولون أن الإسلام هو دين الإرهاب، أن الإسلام دين التطرف. فيكفي لنا أن نقول أن الإسلام من السلام، والله هو السلام، وتحية المسلمين هي السلام، والجنة هي دار السلام. فكيف يمكن أن يدعم الإسلام الإرهاب والتطرف؟ والسؤال الآخر: كيف نقضي على العصبية والقومية؟ وكيف نستأصل ونقتلع جذور الفرقة؟ فيكفي لنا كطلاب ندوة العلماء أن نواصل عملها الذي يهدف إلى القضاء على الفرقة. وأكتفي بهذه الكلمات، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. لله رب العالمين،
والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد موضوع خطبتي معكم اليوم الإسلام دين الوحدة والسلام أيها الحضور هذه حقيقة ناسعة أن الإنسان هو يمخر عباب الحياة لا يمكن له أن يعيش مستقلا بوحده أو منفردا بجماعته بل لابد له من جماعة يعيش في كنفها وأمة ينتمي إليها ويحتمي بها يقاسمها آمالها ويتحمل معها آلامها مشاركا أفرادها المنافع المصالح دافعا عنهم المضار والمفاسد لينعم الجميع بالأمن والأمان والراحة والإطمئنان وتحقيقا لذلك أيها المسلمون جعلكم الله بحمده أمة واحدة جمعها نبي واحد على الحق والهدى والرشد والتقى إنه رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي قال الله له كذلك أرسلنا في أمة قد خلت من قبلها أمم لتتلو عليهم الذي أوحينا إليك وهم يكفرون بالرحمن قل هو ربي لا إله إلا هو عليه توكلت وإليه متاب فأكرم به من نبي أرسى دعائم أمته على مبادئ رفيعة أعلنها في أكثر من مناسبات جليلة حيث قال صلى الله عليه وسلم أيها الناس إن ربكم واحد وإن أباكم واحد كلكم من آدم وآدم من تراب إن أكرمكم عند الله يتقاكم لا فضل لعربي على أعجمي ولا لأعجمي على عربي ولا لأحمر على أسود ولا لأسود على أحمر إلا بالتقوى أيها الإخوان أيها الإخوان إن أمتكم أمة واحدة ربها الله الواحد ونبيها محمد الخاتم صلى الله عليه وسلم وكتابها القرآن الكريم تتجه جميعها إلى قبلة واحدة في صلواتها وتصوم شهرا واحدا في سنتها وتحج بيتا واحدا في مؤتمر عظيم تجتمع فيه من جميع بلدانها إنها أمة الإسمة فالألفة أساسها والأمن والإطمئنان عيشها ولم لا وتحيتها التي تبثها في العالمين سلام ورباطها أخوة الدين كما قال رب العالمين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون هذه الأخوة الإيمانية هي الحبل المتين الذي يربط الأمة بجميع فرقها ومذاهبها على أصول الإسلام التي جاء القرآن الكريم آمرا بها وحض الرسول صلى الله عليه وسلم أمته على الالتزام بها وجدير بعلماء الأمة وعقلائها أن يعظموها ويستمسكوا بها لأنها تمثل الدين الإلهي الذي ارتضاه الخالق لجميع البشر مهما تعددت أعراقهم وتفاوتت أقلياتهم وأفكارهم كما أعلن القرآن الكريم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله يتقاكم إن الله عليم خبير أيها الإخوان كلما قرأتم كتاب ربكم وجدتم الآيات تلو الآيات متعددة الأساليب متحدة على فكرة الوحدة إنها وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير إخواني في الله إن الأمة الإسلامية تمر في هذه الأيام بمنعطفات تاريخية خطيرة تجعلها في أمس حاجة إلى الالتحام والاتحاد والتخلص من التفرق والخصام ممثلة قول الخالق جل وعلا وأطيعوا الله ورسوله
ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. أكتفي بهذه الكلمات. بعد ذلك عبد الرب الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا تعبدوا إلا الله. صدق الله العظيم. رئيس الحفل الكريم، أصحاب التحكيم، أساتذة الأجلة، وإخوة الأحبة، موضوع حديثي معكم اليوم بهذه المناسبة السارة الميمونة هو الإسلام دين الوحدة والسلام. أيها الحاضرون الكرام، إننا إذا طالعنا تاريخ العالم الإسلامي فرأينا المسلمين كانوا مضطربين في عيش حياتهم شرقا وغربا شمالا وجنوبا، ضربت عليهم الذلة والمسكنة، ويتيهون في أودية الظلم والفساد، لا راحة لهم ولا طمأنينة، وكانوا يتخاصمون فيما بينهم ويتنازعون في المسائل الفرعية التي تؤدي إلى التقاطع والتباغض والتدابر والتباعد. لما أيها الإخوان؟ لأن شملة هذه الأمة قد تمزقت وتشتت جمعهم، فإن الأخوة الإسلامية كانت أقوى رابطة بين الروابط الأخرى، وأصبحت هذه الأمة أمة الذلة والهوان التي لقبت بخير أمة، كما قال القرآن: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولم تتحولت من الوحدة والتضامن إلى التفرق والتمزق؟ ألا يريق المسلم دم أخيه المسلم؟ ألا يطلق عليه النار؟ ألا يذبحه بالسكين؟ ألا يعاديه ولا يعتدى عليه؟ ألا يدوس كرامته؟ يفعل المسلمون كل ذلك ثم يبكون على من سلط عليهم بذنوبهم ويدعون عليهم فلا يستجاب لهم. قال الله تعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. أيها الإخوة، إن سنة الله تعالى ماضية في الأمم والشعوب لا تتبدل ولا تتغير، وجعل الله عز وجل من أسباب هلاك الأمم الاختلاف. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: فإن من كان قبلكم اختلفوا فهلكوا. واختلاف المهلك للأمة هو الاختلاف المذموم، وهو الذي يؤدي إلى تفريقها وتشتتها. وقد قال الله تعالى: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. إن هذه الآية القرآنية ترشدها إلى الوحدة وعدم تفرقها، لأن الإسلام يدرس الوحدة والتضامن والأخوة والمحبة والتكاتف والتعاضد والتعاون والتساعد والمساواة والمؤاساة بين الأمم والشعوب المختلفة. قال الله تعالى في ذلك: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ترشد هذه الآية إلى الأمن والسلام الذي يحقق كلمة الله في الأرض، ولا يتحقق السلام الشامل إلا إذا ابتدأ من الفرد نفسه كإنسان، ثم عضوا في الأسرة، فجزءا من الجماعة، حتى قال النبي صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. ولا شك أن مجتمعا يعيش أفراده في سلام مع أنفسهم ومع ربهم ومع أفراد أسرتهم، ولا بد أن يكون عنصر استقرار بشري عاملا على تحقيق السلام العالمين، وهو ما دعت إليه مبادئ الإسلام وقواعده من اعتبار الإنسانية كلها أسرة واحدة، والدين كله دينا واحدا، والمؤمنون كلهم أمة واحدة، كما أشار إليه القرآن الكريم: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
أيها الحاضرون الكرام، إن رب الناس جميعا هو الواحد الأحد الصمد، وهو السلام، هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام، وهو يدعو إلى دار السلام. وإن مهبط الوحي مكة المكرمة هي البلد الأمين ودار السلام، وإن صاحب الوحي هو صاحب الرحمة والسلام، وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وإن هذه الأمة أمة القرآن، والسنة أمة الأمن والسلام، تحيتهم يوم يلقونه سلام. وسئل الرسول صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرئ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. بعد ذلك أحمد علي في السنة الخامسة الثلاثية. إنه أجر من الغائبين ففي غيبوبته احتشام أحمد فليتفضل مشكورا، بعده فيضان بن هشام أن يأتي خلفا ليسمع. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي به البداية وإليه النهاية ومنه الكفاية والهداية، والصلاة والسلام على من لا نبي ولا رسول بعده وبعد، فصاحب الفضيلة والسعادة، فرئيس هذا الحفل الميمون، وأصحاب التبجيل والتكريم، لجنة التحكيم، وإخواني الأفاضل. سيدور حديثي معكم اليوم في هذه الحفلة الخطابية حول الإسلام دين الوحدة والسلام. إخواني وأحبائي، إن الوحدة والوفاق له أثر بالغ أكبر في تقدم أمة من الأمم، لذلك أمر به الشريعة الإسلامية بالدلائل القاطعة الثابتة الواضحة. قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، وقال: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم بقوله البليغ المعجز: المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا، إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. فيا إخواني، إن الوحدة في الإسلام هي في الحقيقة أساس متن يبتني عليه صرح الأمن والسلام والهدوء والطمأنينة. وإذا كانت الوحدة بمنزلة الأسر والجذور، فالأمن والسلام من أوراقها الخضراء الظليلة وأزهارها العطرة وأسمارها اليانعة الطيبة. لذلك فإن الإسلام قد أكد على الوحدة والتضامن وعلى نشر الأمن والسلام، وحرم التباغض والتنافر والتحارب والتناحر، فقال: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. إخواني في الله، بهذه الوحدة الإيمانية وبهذه الأخوة الإسلامية الباهرة المعجزة انتشر الإسلام في العالم كله شرقا وغربا، فرفرفت رأيته شمالا وجنوبا، وتدوق شأنه برا وبحره، وتركع أمامه الجبابر ساجدين، وتسجد إزاءه الفراعنة خاشعين، وتميل نحوه الأبالسة طاعين. إخواني في الله، بهذه الوحدة الإيمانية الذي غيرت مجرى التاريخ، وهذه الأخوة الإيمانية الباهرة التي أقلعت وزلزلت الحكومات الجائرة الغاشمة، وهذه الأخوة الإيمانية التي حقت وحرضت أصحابها وشبانها على تضحيات شاقة ومتاعب مزنية وتحول الخسائر الفادحة في الأنفس والممتلكات، وهذه الوحدة الإيمانية التي يركب شيوخها وكهولها على قنطرة الخطر، فحياتهم كانت تصويرا صادقا لقول الشاعر: تسيل على حد الظبات نفوسنا، تسيل على حد الظبات نفوسنا، وليست على غير الظبات تصيل. لكن من الأسف الشديد يا زملائي، أن هذه الأمة الإسلامية في القرون الماضية بلغت أوج الكمال والنجاح بهذه الأخوة الإيمانية وبهذه الأخوة الإسلامية وبهذه الرابطة القوية وبهذه العلاقة الوشيجة، لكنها اليوم تخلفت وتحقرت، إنها اليوم توزعت وتحربت، إنها اليوم تشتتت وتبرخت، إنها اليوم تبددت وتبرخت. فيا إخواني، ما هو السبب الأصيل لهذا العز والاكتسان؟ وما هو السبب الرئيس لهذا الظل والهبان؟ فهو معلوم كما رسله الشاعر الإسلامي: كم ذي الفتاوى وكم تكفير إخوتكم،
كمز التشاتم وظلاه وندما. هذا الذي فتر الإسلام نهضته، هذا الذي قصر الأعظام والهمم، ويقول: ماذا التقاطع في الإسلام بينكم وأنتم يا عباد الله إخوان؟ لمثل هذا يذوب القلب من كمد، إن كان في القلب إسلام وإيمان. إخواني في الله، نحتاج اليوم إلى هذه الوحدة الإيمانية. إن هذه الوحدة تطالب منا التضحيات الضخمة الجبارة الهائلة. إنها تطالب منا شجاعة إسلامية عميقة. إنها تطالب منا روحا أخويا وشيجة. إنها تطالب منا حياة متحركة متدفقة. إنها تطالب منا عزما نكيدا جديدا. إنها تطالب منا شجاعة إيمانية قوية. إنها تطالب منا الهمة العالية التي تحث على قول: أينقص الدين وأنا حي؟ أينقص الدين وأنا حي؟ إنها تطالب منا عاطفة المعتصم الذي أقلقه وأضح مزجعه قول القائلة: ومعتصماه. فيا إخواني، شحذوا نفوسكم واربطوا برباط التضامن والوفاق، واجتمعوا اجتماعا مثاليا، وكونوا عباد الله إخوانا، فإن أوضاع المسلمين الراهنة تشكو إليكم يا إخوان. أهيب بقومي فما من ملب ولا من مجيب. أكتفي بهذه الكلمات.